احتفت مؤسسة فريدريش نومان من أجل الحرية بالذكرى الخمسين لتأسيسها كأقدم مؤسسة أجنبية بالمملكة المغربية. المؤسسة أقامت حفل استقبال رسمي على شرف شركائها والمتعاونين الرسميين معها. هذا الحدث الهام عرف مشاركة فعاليات سياسية واقتصادية ومدنية وهيئات دبلوماسية بالإضافة لممثلي وسائل الإعلام الوطنية مساء يوم الاثنين بفندق صومعة حسان بالرباط. الأمسية هي الاحتفال بالذكرى الخمسينية للمؤسسة الألمانية فريدريش نومان اللي كتشتغل في مجالات الحرية وحقوق الإنسان وحقوق النساء والديمقراطية والتربية على حقوق الإنسان وكل الفضاءات المرتبطة بهذه الحقول المعرفية. كان فرصة للإشادة بعمل هذه المؤسسة وبمختلف الشراكات التي نجحت في بنائها مع المجتمع المدني المغربي ومع عدد من الفعاليات الحقوقية. وكان أيضا مناسبة للتذكير بمتانة البعد الحقوقي وتشبث المملكة بالحريات وسعيها المتواصل للنهوض بالحرية وبحقوق الإنسان. نحن المؤسسة الأجنبية الأقدم في المغرب. اليوم عندنا الحفلة ديال 50 سنة في المغرب، ومثلا عندنا شرونا مع التنوين الصحفي هنا. واليوم هذا بعد هذا الشغل عندنا الإيسيك Institut Supérieur de l'Information de la Communication بعد 13 سنة الشغل مؤسسة فريدريش نومان من أجل الحرية. أو مثلا المغرب البلد الأول في العالم فيها النادي حقوق الناس حقوق الإنسان في سجن. Je me réjouis vraiment d'être aujourd'hui avec vous ici pour afficher l'importance du travail de Fondation Friedrich Naumann, pas seulement de Fondation Naumann, mais disons comme la vieille grande dame de toutes les fondations politiques allemandes d'Allemagne. Ici au Maroc, le travail est emblématique pour moi. Cette double approche de la liberté de l'individu d'un côté et l'état de droit, c'est-à-dire le système de règles, de normes sur lesquelles la société, notre société humaine après tout, est basée. Il faut trouver toujours un équilibre entre l'individualisme qui ne peut pas être exagéré au dépit des autres d'un côté et la demande de la communauté de se protéger, mais pas dans une forme qui devient répressive. La communauté, l'État, a toujours l'obligation, dans le propre intérêt de cet État, de cette communauté, de respecter les opinions des autres, sans les partager nécessairement, mais accepter et pour raffiner, rassurer de leur raisonnement, de leurs arguments vis-à-vis les critiques des autres. Les opinions divergentes n'est pas une hérésie et toujours, dans la plupart des cas au moins, une idée qu'il vaut réfléchir, qu'il nous faut réfléchir. Et pour ça, la Fondation Friedrich Naumann est le meilleur exemple que je connais. الذكرى الخمسين لتأسيس مؤسسة فريدريش نومان من أجل الحرية هي مناسبة للتأكيد على قوة العلاقة الدبلوماسية المتينة التي تجمع بين المملكة المغربية والجمهورية الفيدرالية الألمانية، وكذلك من أجل دعم شركائها بالمغرب من تنظيمات وجمعيات مجتمع مدني عبر تنظيم ندوات وورشات عمل وموائد مستديرة ودورات تكوينية بالإضافة لورشات تخطيط استراتيجي. اللقاء ديال اليوم هو مناسبة ديال الذكرى الخمسينية ديال مؤسسة فريدريش نومان في المغرب،
واللي كانت بدات في سنه 1969. البدايه كانت مع الاعلام والصحافه، ومن بعد تطورت الشراكه ديالنا مع ممثلين المجتمع المدني، واشتغلنا في القطاع ديال التربيه على حقوق الانسان في الوسط المدرسي والتربيه على حقوق الانسان في الوسط السجني، واشتغلنا مع يعني رفع وتقويه الكفاءات ديال المجتمع المدني، واشتغلنا مع المقاولين الشباب. وكان مؤخرا اخر العمل ديالنا كنشتغلوا في المجال البيئي مع جمعيات المجتمع المدني في مدينه الصويره، وعندنا واحد البرنامج خاص في هذا المجال هذا. وحنا دائما مفتوحين للشراكه والعمل مع المجتمع المدني، وكنتمناو انه هذه 50 سنه ونتعاون ال 50 سنه المقبله اللي عاود يستافدوا منها اجيال اخرى وان شاء الله. كنحتفلوا بالذكرى ال50 لتاسيس مؤسسه فريدريش نومان من اجل الحريه، وهي مناسبه لتقييم حصيله 50 سنه من الالتزام في قضايا ديال حقوق الانسان والترافع الى جانب المنظمات المدنيه الحقوقيه بكل ما له علاقه بالحريه واشاعه ثقافة حقوق الإنسان. وكذلك هي مناسبة للاحتفال ومع الشركاء ديالنا والمتعاونين ديالنا. اليوم حضروا معنا مجموعة ديال الشخصيات السامية على رأسهم السيد وزير حقوق الإنسان وكذلك سفير ألمانيا بالمغرب ومجموعة من الشخصيات تنتمي إلى المجتمع المدني وهيئات سياسية واقتصادية. وكذلك هي مناسبة لتجديد أواصر التعاون ما بين المملكة المغربية وألمانيا، وهذه العلاقة كتأكد سمو العلاقة اللي كتجمع البلدين والتعاون ديال البلدين في شتى المجالات. وكذلك السيد وزير العدل أكد في الكلمة ديالو على أن المغرب سيبقى دائما منفتح على كل العلاقات وعلى كل الدول الصديقة والشقيقة. حنايا شريك مع فريدريش نومان في قضايا اللي كتهمنا بزاف، اللي هي الدفاع على الديمقراطية وعلى الحقوق ديال الفردية. وعندهم واحد شريك بيناتنا هو تقديس المسألة ديال الحرية. الأمازيغ باش كتعرفوه هو الإنسان الحر، والحرية ديما كنديروها قبل كل شيء، والحرية اللي كنقولوا بالمسؤولية. والفريدريش نومان هذا شي 5 سنين كنتعاملوا معاهم، وحقا وصلنا درنا ندوات جد مهمه، ندوات دوليه، والاغلبيه الساحقه هنا في المغرب براسها. كان ندوه على حقوق الشعوب الاصليه في تيزنيت، ولا لقاء وطني ديال امازيغ المغرب درناه في الناظور في 2016. وفريدريش نومان عندهم الفضل تساهموا معنا في انجاح اللقاءات ديال التجمع العالمي الامازيغ، فين كيتجمعوا جميع المناضلين ديال المناطق الشمال الافريقيه وديال الدياسبورا في اوروبا. اليوم كتحتفل الفونداسيون فريدريش نومان من اجل الحريه بالذكرى 50 التاسيس ديالها والعمل ديالها في المغرب. هذه المؤسسه اللي هي شريك ديال مركز حقوق الناس، واللي اشتغلنا معها في عده مجالات: التربيه على قيم حقوق الانسان في الوسط المدرسي وفي الوسط السجني، والعمل مع الاعلاميين والاعلاميات. العمل اللي هو كيتكامل في اطار استراتيجيه متكامله منذ 19 سنه، وان ننضج العمل. بدينا مع الاطر ديال السجون، وصلنا الان نشتغلوا مع النزلاء والسجناء داخل السجون، وهذا عمل كبير. والمؤسسه كتشتغل في المغرب مع عده متدخلين اقتصاديين سياسيين، ومركز حقوق الناس هو شريك ديالها في مجال حقوق الانسان. ويبقى المغرب البلد الأول الملتزم والمتشبث بالخيار الديمقراطي منذ فجر الاستقلال، وباحترام الحريات والاستمرار في النهوض بحقوق الإنسان في مختلف أبعادها، حيث سن عددا من القوانين المتعلقة بالحقوق والحريات كقوانين الصحافة والجمعيات.